بس هو هاي ابن الكليب ما تخدم حق الجار عجار. ولك ليش هذا؟ ليش هذا؟ امس زين ما بالعباس زين ما قتلني. زين بالقران الشريف مرتها لي من الدنيا. الكليب ابن الكليب مو جيرانك يعني؟ احنا مو جيرانك وربعك وصل سابع جار، وانت هسه ثالث جار ابن الكليب. الله اكبر. هاي الطرمه الطرمه مالتكم كذا هاي. هاي مالتكم. ولد طلعت العباس. هاي الطرمه. بعد تحيات. تحياتي للمجاهدين مو الك. انت لو تفطر عندي وصديقنا تعال صير، انا ما حد يحاكيك. كم غالي كم؟ وعاشق سرقي هي صبح شف ايده. عاشق سرقي هي صبح شف ايده.